سيداتي راك تحوسي على dessert بنين واقتصادي، هاني جبت لك la recette. تحلية بثلاث طبقات. الطبقة الاولانية كان عندي موسكوتشو، فتتو طميتو بشوية تاع الحليب وحطيتو هو الاولاني في les verrines، يعني la première couche. من بعد à l'aide de فنجان تاع لاتاي قاعدة نعبز عليه باش يشد روحو وخليته يبرد شوية. الطبقة deuxième درتها goût vanille، نص ريتله تاع الحليب، 3 مغارف مايزينا، نص كاس تاع السكر، وكي تقال لي bien زدت له la vanille و noisette de margarine وفرغتو فوق طبقه تاع ال biscuit. la troisième couche درتها goût choco، نحتاجو فيها نص ريتله تاع الحليب، زوج مغارف كبار تاع la maïzena، مغرف تاع كاكاو، زوج مغارف كبار تاع سكر، وكي يتقال لي الخليط هذا كامل زدت له شوكولا و une boîte تاع crème dessert goût تاع choco. من بعد صفيتو باش تجيني une mousse lisse وما يجونيش هذوك الحبيبات، وفرغتو فوق طبقه تاع ال vanille. للتزيين درت له هكا شوكولا قطعتها من الفوق. recette بزاف بنينه وبزاف خفيف، وإلا عجبك.